أهلا ومرحبا بكم على قناة كوكوت مينوت. وصفة اليوم هي حلوى جافة بعجينة الصابلي. شكلها جميل جدا وذوقها رائع، وكما نعرفوا الصابلي ما كانش اللي ما يحبوش. وبحكم اقتراب عيد الأضحى المبارك وتلبية لطلبات الكثيرين اللي يحبوا حلويات جافة بعيدا عن الشوكولا والجلاسات، نروح نشوفوا الوصفة مع بعض. نحتاج حبة بيض، نضيف عليها لافاني ونخفقوها شوية. بعد ما خفقتها نضيف عليها 125 غرام مارغرين بدرجة حرارة الغرفة، و60 غرام سكر ناعم ما يعادل 3 ملاعق كبيرة. نخلطوهم مليح حتى نتحصلوا على قوام كريمي. وفي المرحلة هذه نضيف 2 ملاعق كبيرة زيت نباتي، ونكملو نخفقو مليح. بعد ما تحصلت على هذا القوام نضيف 60 غرام نشا الذرة ما يعادل 4 ملاعق كبيرة، ونخلطو مليح مع باقي المكونات. وهنا نبقى نضيف في الفرينة تدريجيا حتى نتحصلوا على عجين طري. وفي المرحلة هذه رايحة نضيف ربع ملعقة صغيرة خميرة كيميائية ونكمل نخلط. وكما راكم تشوفوا في كل مرة نضيف فيها الفرينة نخلط مليح. وفي المرحلة هذه رايحة نستعمل يدي باش نقدر نعرف القوام تاع العجين. وهنا بعد ما تلمت العجينة تاعي وتحصلت على القوام هذا نروح نشكل الكاطو تاعي. ناخذ كمية من العجين ونشكلوها كرة بهذا الحجم. أنا هنا استعملت الطابع هذا وبالاستعانة ببلاستيك غذائي باش يسهل عليا نزع العجينة من الطابع. نبقى نضغط على العجين بشكل جيد باش تفاصيل الطابع يظهروا مليح في الحبة تاع الكاطو. وإذا شفتوا كمية العجين قليلة تقدروا تزيدوا، وإذا جاتكم الكمية زايدة بطبيعة الحال تقدروا تنزعوا الزوائد. ولازم نسويو مليح العجينة تاعنا في الطابع. وهنا كما راكم تشوفوا العجينة تنحت بكل سهولة والتفاصيل تاع الطابع راهي باينة مليح. نكمل كامل الكمية تاعي اللي عندي ونحطها في صينية الفرن. أنا هنا كنت دهنتها بالزبدة ورشيتها بالفارينة. وفي الوقت هذا كنت شعلت الفور تاعي يسخن على درجة 180. بعد ما ستفت الكاطو تاعي ندخلو يطيب على درجة 180 كما قلت لكم. كي يتحمر لنا من التحت نشعلو له يتحمر شوية من الفوق.
وهاوليكم الكاطو تاعنا بعد ما كملناه، نروحو نفينيوه. نلصق كل زوج حبات كاطو بمربى المشمش. وهنا بعد ما لصقت كامل الحبات تاع الكاطو والكميه اللي بقات لي من مربى المشمش نلونها بملون احمر باش يعطينا منظر جميل للكاطو. وانتم تقدروا تستعملوا اي مربى تفضلوه، انا فضلت نستعمل مربى المشمش لاني نحب الذوق تاعو. هنا بالاستعانه بفرشاه رفيعه ندهن جوانب الحبه تاع الكاطو بالطريقه هذه، لازم تحصلوا على خط رفيع. وبعد ما تحصلنا على خط رفيع نرمضوه في جوز الهند. وهذا هو الشكل اللي تحصلنا عليه. بعد ما كملت كامل الكمية اللي عندي نرش رشات خفيفة من السكر الناعم، وفي منتصف الحبة تاع الكاطو نحطو كمية من المربى اللي كنا لوناه. وهذا هو الشكل النهائي تاع الكاطو تاعنا. كيما راكم تشوفوا جا شكله جميل وذوقه رائع بالرغم من بساطة مكوناته. وهنا نقص معكم حبة باش تشوفوها باش تعرفوا بلي الكاطو جا خفيف وهشيش. في الاخير ما عليا غير نقول لكم نتمنى تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. الى وصفات قادمة ومع سلامة.